مرحبا بكم في المثال الأول من سلسلة شرح قوانين نيوتن ببساطة. تخيل معي أن صديقك أعطاك صندوق يوجد بداخله هدية، وأخبرك بأن كتلة هذا الصندوق هو 10 كيلوغرام. أنت ذهبت ووضعت هذا الصندوق على سطح أملس، أي لا يوجد مقاومة احتكاك بين صندوق الهدية والسطح الذي وضعت عليه هذا الصندوق، ويطلب منك إيجاد وزن هذا الصندوق، وأيضا إيجاد القوة التي تؤثرها الأرض على الصندوق. الآن لنتذكر قوانين نيوتن. القانون الأول يقول لنا أن محصلة مجموع القوى المؤثرة على جسم ما إذا كانت تساوي الصفر، فإن الجسم إما أن يكون ساكن أو يسير في سرعة ثابتة. أما القانون الثاني يعرف لنا العلاقة بين القوة والتسارع والكتلة بالعلاقة الآتية: في تساوي مي والآن لننتقل للقانون الثالث. القانون الثالث يخبرنا أن هنالك لكل فعل رد فعل يساويه بالقوة ويعاكسه بالاتجاه. الآن لنعود للمشكلة الموجودة لدينا في البدء. نحن نعلم بأن وجود كتلة في مجال الجاذبية للأرض يسبب نشوء قوة تتجه للأسفل، وهذه القوة هي وزن الجسم. أنا سميت وزن الجسم ب Fg. الآن لنكتب قانون القوة لنيوتن. Fg تساوي ma، وهنا التسارع يساوي تسارع الجاذبية الأرضية، وبالتالي نستطيع كتابة Fg تساوي mg. الآن نضع مكان الكتلة 10 كيلوغرام ونعوض مكان التسارع 9.8 متر على الثانية للتربيع، ليصبح لدينا المعادلة التالية: Fg تساوي 10 كيلوغرام مضروبة ب 9.8 متر على الثانية للتربيع، لنجد أن وزن الصندوق هو 98 نيوتن. الآن لإيجاد القوة المؤثرة من الأرض على الصندوق يوجد طريقتين لحساب هذه القوة. الطريقة الأولى من قانون نيوتن الثالث، الذي يقول بأن لكل قوة مؤثرة قوة معاكسة لها ومساوية لها بالشدة، وبالتالي فإن Fn تساوي 98 نيوتن أيضا، ولكن اتجاهها سيكون معاكسا ل Fg. أو أستطيع إيجاد قيمتها بطريقة أخرى وبالاستفادة من قانون نيوتن الأول. وبما أن الصندوق ساكن، فإن محصلة مجموع القوى المؤثرة على الصندوق تساوي الصفر، فأستطيع كتابة سيجما F تساوي الصفر. وبما أن القوة تقع على المحور Y، بالتالي نكتب سيجما Fy تساوي الصفر، لنفرض بأن محور Y الموجب للأعلى، وبالتالي سيكون لدي المعادلة التالية: Fn ناقص Fg تساوي الصفر. الآن أنقل Fg للطرف المقابل ليكون لدي Fn تساوي Fg، وبما أن Fg تساوي 98 فإن Fn أيضا تساوي 98 نيوتن. الآن لننتقل للطلب الثاني. إذا قمت بالضغط على الصندوق بمقدار قوة 40 نيوتن، ما هي قيمة القوة المؤثرة من الأرض على الصندوق، أي ما هي قوة Fn؟ الآن بما أنني أضغط على الصندوق فيتشكل لدي قوة مقدارها 40 نيوتن متجهة للأسفل. الآن نطبق قانون نيوتن الأول: مجموع القوة تساوي الصفر، أي سيجما F تساوي الصفر. لنفرض بأن المحور الموجب للحركة هو للأعلى، وبالتالي أستطيع كتابة Fn ناقص Fg ناقص 40 نيوتن يساوي الصفر. الآن أنقل 40 نيوتن و Fg للطرف المقابل، فيصبح لدي Fn تساوي Fg زائد 40 نيوتن، وبالتالي تصبح قيمة Fn تساوي 98 نيوتن زائد 40 نيوتن وتساوي 138 نيوتن. الآن لننتقل للطلب الثالث. الآن سوف أربط هذا الصندوق بحبل وأسحبه بمقدار 40 نيوتن، وسوف أعيد حساب القوة Fn. نطبق قانون نيوتن الأول: سيجما F تساوي الصفر، وهذا يؤدي سيجما Fy تساوي الصفر.
لأن مجموع القوى تقع على المحور Y. سوف أفرض بأن المحور الموجب هو للأعلى، وبالتالي سوف أكتب المعادلة التالية: Fn زائد 40 نيوتن، هنا زائد، وضعنا زائد لأن القوة تتجه باتجاه الحبل للأعلى، ناقص Fg التي تتجه للأسفل، وتصبح لدينا المعادلة التالية: Fn تساوي ناقص 40 نيوتن زائد Fg، وهي تساوي 58 نيوتن. وهكذا نكون قد أوجدنا القوة التي تؤثر من قبل الأرض على الصندوق. الآن وصلنا إلى نهاية هذه المسألة، ولكن ماذا يحصل إذا رفعنا الصندوق بقوة مساوية لقوة وزن الصندوق أي 98 نيوتن؟ حاولوا بحل هذه المسألة وكتابة الجواب في التعليقات.